Bonjour tout le monde, في الفيديو هذايا باش نعاودو نخدمو لو ميم اكزرسيس نتاع تو دو ليست باش نخدموه بالريداكس. دونك باش نشوفو لا ديفيرونس ما بين الرياكت بركا وما بين الرياكت والريداكس. بي عندي دونك l'application تاعي هنا. دونك في الاب.js جوست جيني ان تيتر h1 ما تو دو ليست اللي هو كيما تشوفوا فيه توا. دونك اول حاجه باش نعملها جو دوا انستالي حاجتين اللي هو الريداكس والرياكت ريداكس اترافير دونك الكوماند npm i هذيا ريداكس، وباش نستالي رياكت ريداكس npm i رياكت ريداكس. انا ديجا انستاليتهم باش ما نضيعوش الوقت، باش ندخلو ديريكت نبداو نخدمو في وسط الابليكاسيون تاعنا. الوغ اول حاجه باش نعملها باش نصنع دو دوسيي. pour le moment مانيش انا توا le but نتاع الفيديو هذايا سي جوست d'afficher des informations للستور نتاعي. دونك باش نعمل دو دوسيي اللي هو الاولاني باش نسميه ستور وباش نحط في وسطو ان فيشي ستور.js. après باش نصنع ان اوتر دوسيي في وسط الsrc وباش نسميه reducer دونك reducers وباش نحط في وسطو الفيشي اللي باش نخدم انا عليه توا reducer وباش نسميه دونك باغ اكزامبل نسميه to do list reducer .js. دونك صنعت لي دو دوسيي نتاعنا من بعديك باش نشوفوا كيفاش شنو باش نحطو في وسطهم. دونك تو دابور في الاندكس.js نتاعي باش نمشي دونك نعيط للستور دونك import store from دونك من الدوسيي store والفيشي اللي اسمه store دونك امبورتيتو. الحاجه الثانيه اللي يلزمني نحط الابليكاسيون تاعي في وسط بروفايدر اللي هو فيه ستور تاعي. دونك باش نعملو لامبورطاسيون تاع البروفايدر لهنا ساعه بروفايدر from react redux دونك ريداكس اللي هو باش نلقاو فيه المجازان تاعي. دونك باش نجيبوه من رياكت ريداكس. ابري باش نجي في وسط الرياكت دو رندر وباش نعيط للبروفايدر دونك فوالا بروفايدر اللي هو في وسط ستور كي تيجال ا ستور. دونك ستور نتاعي باش يعيط للستور والستور هو باش نجبدوه للستور اللي هو لو دوسيي اللي عملنا له الكرياسيون نتاعنا. دونك سي بون نحطوا البروفايدر في وسط الاب نسكروا لهنا ويتسكر جوست تحت الاب. فوالا نو فوالا. دونك هكايا نكونوا سي بون عيطنا للستور نتاعنا واستعملنا دونك البروفايدر. دونك provider donc c'est la même chose, je sais pas pourquoi elle est comme ça. Provider peut-être elle est en majuscule. Voilà, c'est en majuscule provider. Et توا شنو باش نعملو باش نمشيو للستور نتاعنا. دونك في وسط الستور شنو باش نعمل باش نمبورتي اول حاجه دونك create store from redux وباش نعيطو زاده للريديوسر من بعد نرجعوا له. دونك باش نحط const store egal create دونك store ونعيط للريديوسر نتاعي اللي هو to do list reducer. دونك قبل ما نعيط له لازم نكتبيه
to do list reducer from donc باش نجيبو من الدوسيي دونك نخرج من ستار دو بوين نمشي للدوسيي reducers نعيط to do list reducer ولهنا باش نعيط to do list reducer voilà وتوا je dois exporter le fichier export default star باش كم سا هو يفهموا في الاندكس دونك لهنا عيط للستار باش نمشي للتو دو ليست ريديوسر غاديكا باش نعمل لينيسياليزاسيون نتاع ستيت نتاعي دونك كيفاش نعمل ديريكتومون نمشي نحط الستيت نتاعي دونك سمي init state باش نعبيه لهنا دونك بعديكا نرجعو نعبيوه وباش نمشي دونك نعمل cast to do list دونك to do list reducer اسمه اللي باش ياخو حاجتين كيما حكينا في الاركيتكتور دونك نتاع الرياكت باش ياخو حاجتين اللي هي اول حاجه state دونك state اللي في الكام تاعنا state باش يمشي يجيبو من الفوق اسمه initial state دونك state reçoit initial state الحاجه الثانيه اللي هو باش يجيب لي زاكسيون دونك نحنا في الافيشاج ما عندناش اون اكسيون مي بعديكا باش نستحقوا لها دونك فونكسيون هذيا باش ترجع لي في الاخر بالكل state دونك لو نوفو state كي نعمل اكسيون في الاخر ديما نرجع لو نوفو state دونك باش نرجع state وباش نعملو دونك export default اسم الفيشي نتاعي to do list reducer فوالا دونك شنو باش نعمل اخر توا باش نمشي للاب.js نتاعي في وسط to do list باش نمشي جوست باش نعمل لافيشاج نتاع دونك انا باش نخدم سيت بارتي دونك لافيشاج دو لا ليست جيت لكم اكزامبل ساهل باش تنجموا تفهموا c'est juste pour afficher les informations à liste state donc affichage de la liste voilà اللي هي باش تعيط ان كومبوزون باش نعملوا لا كرياسيون نتاعي توا باش نسميه كيما سميت في الاكزرسيس تو دو ليست نتاعي الاخر العادي دونك مشيت سميته لهنا ديسبلاي دونك اللي عملت فيه لافيشاج فوالا دونك جيت سميتو ديسبلاي ليست دونك باش نمشي نهزو ديريكت ديسبلاي ليست هذايا باش نربح الوقت باش نعيط لهنا ان كومبوزون اسمه ديسبلاي دونك هو il n'existe pas encore نمشي نعملو الكرياسيون تاعو دونك سي ميو من بعد نرجع نجيبو باش نعمل لهنا ان كومبوزون اسمه ديسبلاي list.js باش نعمل فيه لافيشاج دونك اللي هو هذايا دونك تنرجعو بعديكا نشوفو شنو فما ما فماش في وسط الكود وشنو باش نبدلو فيه دونك لهنا باش نعيط ديسبلاي ليست كان تلاحظوا لهنا ديجا عملي لامبورطاسيون ديريكتومون على خاطر il existe ce fichier فوالا توا نمشي للافيشاج في وسط الديسبلاي ليست شنو باش نعمل دونك شنو عملنا نحن عملنا ديسبلاي ليست في وسطو this.state.items.map ومابيت دونك الخدمه نتاعي دونك باغ كونطخ هنا ساعه باش نحي البوطون اون كليك باش نفسخو باش من بعد نرجعوا له ولهنا جو في مابي لي زايتم نتاعي دونك كنت نستعمل في this.state توا ما عادش عندي ان ستيت توا باش نمشي نكسيدي للستور دوكو دونك باش يتبدلوا برشا حاجات في الكود نتاعنا الحاجه الاولى اللي باش نعملوها اللي باش نسمي باغ اكزامبل لهنا this.props باش نحيو state دونك باش تولي this.props
دونك بوان ايتمز دونك باش نسمي ايتمز ليست البروبس نتاعي باش نسميه ايتمز ليست ما نحبش نسميه